على بركة الله نبدأ. على بركة الله نبدأ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله يا شباب في لعبة Saints Row. بإذن الله إذا نالت إعجابكم وكان عليها دعم راح نختمها ونقول بسم الله. قول بسم الله. وش الليموزين؟ طبعا نسيت ما أعرف خالد K20 نورتنا. This is a celebration for the saints, is it not? خشم الريال والله. والله Business with خدمة. Marshall is less دخلوه هذا. lucrative than it used to مطلوب. be. I was hoping your bosses would be interested in a new partnership. شوف اللي ورا. So interested والله. تعال. اوف، ما هذا يا خالد، ما اتفقنا على كذا. انا مغمض عيني. والله focus مليون عندك الحين، اعرفك. بس نفس الجزء الثالث بنفسجي. والعياذ بالله. كلهم لابسين من الصعلوك. هذا مو اللي في بولي. والله يشبهه الدافور هذاك الضعيف. ايه الدنيا مودعين. سلامات، هذا مقلوب كذا رجيله فوق، شفته؟ ايه مقلوب. يقول له دق دق الباب، يعلمها اساليب الاستئذان. Look, I know that we don't have the best history. يقول عندنا تاريخ سيء، ولكن جاي بالفلوس بخشم ريال يضبط العلاقات. حلوين، وصلنا الى تعديل الشخصية. نطقم تبغى دببه ولا ضعاف؟ خلها دببه، خلها دببه. يلا فاصل كثير. لازم اخلي وجهه كذا ممخش عصابات، تعرف. شو حتى يقول لي كذا. Okay، هذا كله عشان تظهر شخصيتك. Antonio, glad you came to your senses. Hey, I'm kind of having a party right فصل now, ترى. but we'll talk لا business تقول later. تكفى. والله بدك تدخلني. We got a party going جالس on, so اتصور I'm انا، gonna مو keep this فاضي لك. short and so if you know how to shoot a gun or if you're broke and جالس wanna learn how, يسبسب فيهم. swing by the church. We'll be waiting for you. اذا تعرف ترمي بالسلاح حياك الله، يا مرحبا بك. في glitch صاير. ايوه ايوه، اخرتها دم، الشاشة مكسورة. ودعنا يا خالد، وين انت؟ اوف ميت انت لسه. والله جالسين يسحبون فيني. مسحت الدم من تليفوني. اوف يا ولد يدفن فيني. بيعطونك مكان ابو شنطه. ما ادري، جتني ذكريات كذا انك مدفون. لا لا، ذكريات وانا ارمي الفلوس. مر شريط حياتك. والله مر شريط حياتي بسرعة وانا جالس مش حاس بالنعمة اللي انا كنت فيها، وارمي الفلوس وادعسها. الحين الشيول فوق راسي كذا وانا مدفون وتلفوني. هذه عبره لمن يعتبر يا شباب. We know it wasn't easy Okay الحين getting تدريب سريع سريع يا شباب. your journey down. And in doing so, أوف. proved that you هذا were مو Marshall بتدريب هذا. material. هذه دوره هذه. Hello, I'm Atticus. دوره صعبة عسكرية. والله، خبز And I هذاك. wanted to personally welcome you. يا Here هلا at والله. MDI, we don't just make a profit. We make the world a better place. الله الله، افلام هندية بدينا. هلا ابو اخوي. هلا فرج، هلا هلا. هلا ومرحبا. ما شاء الله دخلت جيم ها؟ إيه. والله شوف. يلا قم قم. اول يوم عمل، اول يوم عمل. شد حيلك، شد حيلك. ما عليك نبغى البونس. يا ولد، ايش الزحمة هذه؟ ذابح ابوهم انت. والله ما ادري، ما هو بهين الدب والله. اضغط control. اي والله يتدحرج. Terry Corporation. جالس احترق، جالس كلنا والله. سو Maybe a Control. weird time to ask, but do we get hazard pay? You get a performance bonus for outstanding. انت قدرت. انا شليت خلاص، انا شليت. صح عليك، خلاص عندك الموضوع. اوه في هليكوبتر. عندك ليلي ليلي. يلا يلا. Can't believe they طيح paid عاد. me for this. طولة هذا. ووو nice. Driver's hit وين again. رايح هذا؟ سحبت عليك. Whoa, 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 whoa. من اللي يسوق؟ واحد اهبل شكله مات و اللي دخلت داعس. كهف يا ولد انت. والله دخلت الكهف. ايش Okay. تسوي انت؟ ما ادري. Gwen, اقول الصوت هذا صوت من لا والله هذا انت. What؟ والله صوت. Revive revive يا ولد. دقيقة دقيقة دقيقة. يا ولد حطينا الصعوبة اخر شيء ولا ايش؟ Just working stiffs too, huh? دمي نتفه والله. 15 ثانية معك. ايوه قربوك انت، قربوك انت. الله يخرب. لا لا لا، ايش طحت هاي مرة؟ ما ادري وش السالفة. زين والله فرنيت. خلنا نبيض الوجه يا خالد. يقول لك ال target موجود داخل الصالون. See? I'm flanking left. عطهم C4، عطهم C4. صح والله نسيت. عطوا اللي فوق هذول اللي شافوه. ما ادري وصل. حلو حلو. Now get in there and flush that son of a bitch out. يلا وين؟ دخلت عنده. دخلت إيه. بدل عرض What does it عندك صح؟ take for a man Yep. to be able to enjoy a quiet drink these days? خلونا الواحد يشرب على Mr. راحته. Nwali, you're coming with me. You really think you have what it takes to bring me in? شاق فريقنا كيف؟ واحد أيوة. قدام وواحد ورا. Yeah? شوف سكاكين على الظهر. شكل لعبتها Hey, سكاكين. where you fucking going? I said you're coming with me. Perhaps I don't respect your authority. والله ما Then يحشم. respect this. You said one foot on those stairs. ايوه. Holy shit. No, you goddamn don't. ما تحشم الكرشه، احشم السلاح. ما يحشم الاثنين وسخ. هو. Give أنا it up, وياك واقفين Nwali. قدامك. There's nowhere to hide. والله عيب. لازم ناخذ Surrounded. Make بثارنا it easy الحين. on yourself. أي وين؟ والله. هذا هو، هذا هو، هذا هو. What the? I can't find it. What شوفه. اختفى نينجا. Get back here and regroup. We got the bastard bottled up with no طلع نينجا لول. ما ادري. رجعت تحت عند اخويانا. We know he's in the saloon. He can't stay in there forever. طلع من السطح. نحشه. What the fuck? Thanks for the ride. اوه حقتنا هذه. شفت اللي برا. Yep سواق. We need air support now. Stand down. We don't got time for hero bullshit. Don't worry. I got this. يا بدأ يفكر الدب. جالس يتفنن. شو اللي لياقة وصله مليون. فوق؟ أوه. نقل مدرعات حق GTA هذا. نبى نتسلق الحبل هذا كله لفوق. Gwen, we got a problem. لا لا Hang لا. on. The cavalry's coming. تضرب. Shit. كويس ما انفجرت. والله زين. ولا انقطع الحبل طحنا. ايه بس نشب. Zipline. Apex Legends. Come out with your hands up. يا ولد اللياقة من اليوم ملاحظ انت. Not today. ما في وزن ريشه. شوف الكرشة تعطي ثبات فوق الطيارة. عرفت؟ إيه، مع العرق تثبت. إيه. الوصف يبين الشبنة. هذا جنبي. شنو مبطيك؟ ايه شاف ما في فايدة. خلنا مردغهم يمين يسار شوي. Oh shit. ما بيخلصون هذول. Come out, boys! والله مرة كثير. صرنا معلقين. وانا كنت وراي ولا؟ شوف معك معك انت الجهة اليمين وانا الجهة اليسار. كل واحد ماسك طرف. ايوه. قال يا ليل ام الليل. استمخت معه والله. والله زكت. Goddamn right I do. أفا. بعد هذا كله. You're too predictable. الجيم ما فاد والله يا Am I? خالد. على الفاضي. بس ما زال الدب يفكر. Silver كويس، على بالي بيهبط فوقهم. هبوط اضطراري. هذا لسه جالس في نفس مكانها ما تحركت. جبناه لهم. يا ليل. You tried. I'll give you that. Get your hands in the air. ايوه. يعرفون ان ما يهمهم الدب، عرفت؟ فكن. I caught him. I caught him. جابه بس بطريقته. والله انجزنا يا خالد، جبنا انجزنا المشهد. إيه، حاصلنا. زين والله. الحين ناخذ لنا شاور. نضبط الامور. بابلو اسكوبار الصيني. الكرشه لازم طالع. ما يغطيها شيء. Well, you didn't die. All in all, not a bad start. Not a bad start والله. اي والله. ما قصرنا. سوينا هذول مطلوبين اليوم. ولا؟ اعوذ Jesus بالله. Christ! You're not gonna خلصنا last. الامور كلها. Your pep talks need some work. ايش جابها This هذه؟ is for you. Performance bonus. بونس. Is this a joke? You فلوس you ribbing the rookie? الموضوع What فينا. were you expecting? اي على اساس There's تعطيه supposed to فلوس be a bonus based on وفاضي. exceptional performance. That's right. تستهبل. And if you شلتها had هي. performed exceptionally. بس زعلانه ما اتبعنا اوامرها. And if you were in charge, it would have been يا your شيخ. But you're not. Fall in line or find a new job. اوف، تهدد يا ولد، تبع اوامري ولا اشوف لك وظيفه ثانيه. يا ولد احنا خلصنا ال mission بطريقتنا، طريقتنا خاصه، استغلينا الوزن. ثبتنا الطياره. ثبتنا الطيار والله انجزنا ال mission، جبنا راسه. يعني بالله عليك وشلون كانت بتلاحقه؟ Air جلست support. تتحرك في مكانها. كلام فاضي يا الصالون. الشغله بدون فلوس، ها، مهمه على الفاضي. اي والله للاسف لا ما في بونس، يعني يعطونا راتب بس تعرف على الاداء في Zero. يا ولد طردتنا يا ولد، شكلنا بنروح بنشوف لنا وظيفه جديده يا صاحبي. ايش مع هذا يا رجل؟ يلا. نركب. هذا موترنا، بسم الله. ليه؟ ليش المسدس كذا؟ ليش؟ ايش فيه؟ ادري، لا توكلنا على الله. يدورون حرش على طول. ما علينا، حصلنا وظيفه احسن منها يا رجل. My big sweaty shit and piss. زعلان. شكله دخل دورات، تعب نفسه مسكين، اخرتها من اول يوم. جالس يردد عبارتها fall in line. يمديك تزرف الدباب هذا؟ الله، تبغى اجرب؟ لا. الله اكبر عليك. ما قدر يمسكها بس قفز، ها. Presumably one that makes fucking جاكم الوحش. شوف علق الفرد حقه. Wage slave is back. How was your first day? Were the other mercenaries nice to you? You know, as far as hired تحس killers go, I'd give her الكاب 7. حقها. You look like you could use a mimosa. Thanks, Eli. Seriously, how's the job? Eh, it's the murder business. So I'm guessing that means the pay's good. It's supposed to be. Got stiffed on my bonus today. يشكيلهم الحال، بونس راح. I played a little fast and loose on the job and اشكالهم الحال، ملخص المحادثه. شكلهم يعتمدون عليهم. Okay, brunch is done, dishes are clean. Let's go rob a payday loan place. هذول سووا. جروبنا اللي شفناهم في البدايه. Okay هذا. So, Nina, we taking your project car? Fuck no, I'm not risking my baby over rent. We're boosting cars from down the street. ظروف لك موتر، ما تبى تعطينا موتر اللي تصلحه، تقول تاكسي يا رجل. Can we take a hybrid? اي والله هذا Eli, التاكسي. I love Steal a car مكتوب، هذه كرسيين بس. حقنا وياك. اوف، بالغلط والله بالغلط. نحشة نحشة يا ولد. شو هذه مدعوم من ورا. ما عليه يا رجال، ترى بتزرف انت ما بتشتري. هذول كيف بيركبون؟ اي اضغط، اي ما عليك يا رجال، هم يدبرون نفسهم. في واحد ركب معي، يمكن واحد معك. بس الموتر هذا هو سريع محل سريع. اسلحه على اليمين يا ولد، بنجيب بعدين. ما عندنا فلوس، مفلسين. Let's get psyched. Oh no, not this ماخذين guy. فلوس البونس مننا. واحد راكب معك. ما حد راكب والله، خايفين يعرفون انا سواقتي. معي راعي بوليا دافور. وصلت اصلا، وصلت أنا. وين؟ انزل الموتر. هنا. انزل يا ولد انزل، ما ينزل، اسعفنا يا خالد. وصلت وصلت والله، وصلت المكان يا أخي. القبلة كانت يمين. اقسم بالله اني يوم ضغطت كل انقلبت. الازرار. Okay, brunch is done, dishes are clean. هالمرة بضبطها هالمرة. تو drift. وين المكان هذا؟ هذا اللي هنا جراج. نفسه والله اللي انفجرت عنده بس. You really want one after last time? I am not the first person to accidentally shoot a friend by dropping a loaded. Yeah, okay, I don't need a gun. طيب وش جابه اذا ما معه سلاح؟ جاب العيد، يقول من قبل كان في سلاح مشحون. اذيتنا ب six pack يا ابوي، البس لك تيشيرت. هذا المكرش Walk الزعلان. away or the phrase dead end job gets literal. شوف الكرشة هذه كلها وانا مساترها يعني. I don't have much. We don't want your money, just Ooh, his. ooh. Get out of here. You done fucked up. I've been getting that a lot lately. Where's the هذا safe? بنك. ما ادري. You're lucky. The cops will get to you before my people do. Nice left. Been practicing. I can tell. وش المحل هذا الغريب اللي ما تدري هو Safe back here. عياده ولا؟ والله ما تدري. بنك ولا؟ اوه، الدافور هذا عشان كذا جايبينه، والله على قولك. This حق guy بولي. had his password be a bunch of fives. Pick it كلها up, Eli. خمسات. I'm just saying, could have at least made us work for it. هلا بي، هلا بالكاش. 10 اي traffic والله laws طلعنا matter and get البونس. the money home. Me and I will split up and give the cops the runaround. Okay. Try to بيفترقون keep عشان up this الشرطة. time. Yeah. See you at the switch. طيب، اعطونا الكاش، بنحتفظ فيه. إيه، خلوا عندنا. هلا بي. سيارتنا وين؟ سحبوا علينا يا خالد، احنا الشرطة يجون يمسكون علينا، حظنا العاثر. قال خلينا نبتعد من المكرشين، هذا ثقال. Time to beat it before لا the cops بونس ولا شيء. دعسنا. حركة سريع. الشرطة ورانا، صح؟ قدام قدام. ووو. اوه، ثلاث بعد. Cops are now en route to the payphone. ايوه، روحوا روحوا، الله Sounds like يوفقكم they're out هناك. in force. ما شافوك. ما شافوني، لا، الحين نستوعب الشرطة، الحين نستوعب ورانا، ترى جالسين يطلقون. Guys, I got cops on my يا ass. رجل. Nina, توهم عرفوا. I gotta lose these guys. شافوا الكاميرات. وين تخبي الدب هذا الحين؟ شغلتونا يا اخوي. اوه، فجرتني. حلو. What، في واحد ثاني، في واحد ثاني، مع السلامة. يا سلام. Okay، ال checkpoint هنا قريب. من هنا. ايوه وصلنا. اوه، تكفى تكفى تكفى، لا تستهبل. اوه، يمديني انزل، الحمد لله. نزلت. Level up اعطانا على القلبه هذه، tap to use skill. هذا الصغير اللي فوق الدم. اي، هذا ال charge اللي كنا نشوفه. طيب، ايش المهارة بالضبط الحين؟ تليفون تشيك عليه، هذا المهارة تلقمها. Smoke screen، ما يشوفونك الحين. هو بس في تطلع. كاميرا، في كاميرا. وقف وقف، حلو، بس حصلنا لك صورة الفنانة. خلاص، اهدى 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 يا ولد، اهدى، لا حول. طيب، تعال تعال نشوف ال mission. يلا. شوف الدب كيف يركض. ما في واحد هناك. السلام ابغى عليكم. استخدم ال charge. What did you assholes do to my getaway car? يصلح الموتر كان Car, if it's on our turf, now you're gonna pay على اساس for ما يشوف الدب، يعني هذه المهارة. هذول مو ربعا هذول. وشكله كريم، نزل فلوس. Yep، شفت شيء انت؟ في واحد جاب الموتر، what، الحمد لله اني ما كنت قريب منه. فاص فلوس، يا سلام. هلا بي، تعال تعال يا خالد، تعال. On the other ان شاء الله side. ما So تتحملنا. I want to know what happened to the Panteros who stripped your car. Never finds ثابتة out it ثابتة was في الخط. us. لا لا. عشان الوزن. Yep. في ناس ورا ترى اللي بيلحقونا. بالله؟ ايوه، شرطة شرطة شرطة. نحشي يا ولد، نحشي، ادعس، Green شوفك clear بعيد. yet? Not at all. I've got cops up the ass. I'll pick you up on the other جالسين side of the يلحقوني bridge. والله. ادعس. يلا والله، معك معك. أوه. وينك يا ولد؟ بشوف وش طيران. الطيحة، ما في طيران، الوزن، الجاذبية تحكم. تعال تعال، جد والله ما طرت، هذا هو. والله ولا طار ولا شيء. هذا ال cutscene ولا؟ هذول هم. تحبسنا عند الجسر، حركات ببجي. وربي وربي الجاذبية تحكم هنا. ما مداه يطير، على طول سقط. Well, shit. لا. Down on the ground! سمعت صوت خالد من قبل من هنا. لا، هذا ربعنا. التاكسي. ايه، تصلح موترها اللي خايف عليه، الحين طلعت فيه، كفو. ايش بتسوي؟ لا لا لا، over. يا رجل. ربع افلام عندي. You called for a ride? You said Taxi, you والله didn't want to من جد. risk your car. I said I didn't want to risk it for طيب rent. والشرطة؟ I'd risk anything for you, بس Johnnies. يطلعون. مشي مشي يا خالد، لازم تمشي في هذه الحياة. راح نختم هنا الحلقة الأولى يا خالد، ايش رايك؟ Okay. Yep، نشوف ردود الشباب وش رايهم فيها. باذن الله تعجبهم، اللعبة حلوة والله. Yep، لا نستعجل في الحكم عليها، ما زال هذا كله يعني ما زال نفس ما تقول تعليمي في البدايات. يمكن 3% لسه، تونا خلصنا. فاعطونا رايكم في ال comment يا شباب، اتمنى انكم استمتعتوا ولا تحرمونا من like، وشكرا من تسبين القناه، وشكرا موصول كل من دعم ب like و comment، ونراكم على خير. شكرا يا خالد. يا حياكم الله، ان شاء الله الحلقة الثانية. ان شاء الله، كلها يعتمد على دعمكم. السلام عليكم.